الحمد لله. اول حاجة هو نقول الحمد لله، الطريقة باش جرت المقابله، الطريقة باش تبداو اللاعبين، باش تبقاو التعليمات، donc الجميع تفرج في المقابله. داكشي اللي خدمنا في الاسبوع ولا الاسبوعين اللي قبل من المقابلة والحدث ديالو، كما كنعرفوا على ان الفريق الدفاع الحسني الجديدي اللي كيعتمد على المرتدات، اللاعبين ديال الهجوم ديال السريع. حاولنا على انه نقلصوا المساحات وما نخليوش لهم l'espace مورا les défenseurs ديالنا. داكشي اللي تمكنا منه. حاولنا على اننا كذلك la source باش تخرج la passe على اننا نبلوكيوها. استطعنا على اننا نسجلوا الهدف في ال deuxième mi-temps، بغينا نحافظوا عليهم. عارفين parfois ملي كتكون كتلعب فريق كيكون في deuxième division، كيلعب مع فريق première division، فريق عريق الدفاع الحسني الجديد، خطرات كتاثر داكشي نفسيا لا اراديا. donc رجعوا الدراري اللور، تكتلنا اللور من كره خاطفه، استطاعوا انهم يسجلوا الهدف. مشينا لل prolongation، كذلك ضربه جزاء، ما عرفتش شنو الصحة ديالها من العدم، ولكن ضربه جزاء كتبقى ضربه جزاء، سجلوا منها. وكان hard luck بالنسبة لنا حنا، وكنتمنى ان الدفاع الحسني الجديدي يرجع كيف ما عودنا وكيف ما كنعرفوا دائما ان شاء الله تعالى. السؤال. اليوم ماروش هزم. كما قلت لك في قبل، لانه parfois اللاعب automatiquement ملي كيكون كيلقى راسو رابح وضد فريق كبير، بغينا ولا كرهنا، الدفاع الحسني الجديد فريق كبير كيمارس في الدوري الاحترافي الاول. ممكن يلقى على انه اللاعب كيبغي يحافظ على ديك النتيجة ديال الفوز، كيرجع. donc ما كانش التعليمات ديالي، كذلك اللاعبين حتى هما راه ماشي يرجعوا داك الرجوع اللي يبين زعما كاين، ولكن كيبقى على انه حتى الضغط ديال الفريق الخصم كان كبير. حتى هما كيحاولوا على انهم يخرجوا من النتائج السلبيه، donc حتى هما راه كيفكروا، حتى هما باغيين يربحوا، حتى هما كان الجماهير ديالهم بغاو يتاهلوا، بغاو يخرجوا من الدوامة ديال النتائج السلبيه. ما نرجعوش كلشي غير لينا، حتى الفريق الخصم حتى هو راه قوي ودار علينا الضغط. donc الحمد لله. نرجع للسؤال الاول ديالك، لانه الفريق على انه جرى المقابلة ديالو بطريقة جيده. كنظن على ان هذه هي النقطة اللي بغيت نرجع ليها. فريق شاب، طاقم تقني شاب، donc كنظن على انه التجربة كنستافدوا منها. ماشي خسرنا اليوم، ولكن كنظن على اننا تعلمنا بعض الحوايج، لا بالنسبة لينا حنا كطاقم تقني، لا بالنسبة للاعبين كذلك اللي الاغلبية ديالهم شبان. Donc expérience كنتمنى على اننا نتعلموا منها في قادم المقابلات ان شاء الله تعالى، نحاولوا نترجموا هادشي اللي تعلمنا اليوم في المقابلة ديال الدوري ان شاء الله تعالى.